السلام عليكم خوتي العزاز، دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. Alors اليوم ان شاء الله غادي نديكم معايا، دوزو معايا ال week-end. ان شاء الله غادي نمشيو واحد البلاصة اللي زوينة في نواحي مدينة اكادير. غنمشيو ان شاء الله لونجا Village اللي كاينه في ايمي ودر. صراحة دوزنا week-end زوين مع البنات وقلت ضروري ن partager معكم، خصوصا ان اغلبية ديال الناس كيقولوا لي نعيمه عافاك بقيت partager معنا بلايص اللي زوينة في مدينة اكادير، بلايص اللي نقدروا نمشيو ليهم مع وليداتنا، مع صحابنا، مع عائلاتنا. خصوصا دابا راكم عارفين فصل الصيف، الواحد مني وجبد كيبغي يبدل ينوع في البلايص، ماشي ديما نبقاو نمشيو لنفس البلاصة. خصوصا في مدينة اكادير كيبان لي بان البلايص محدودة واحد شوية، الاغلبية كيبان لينا البحر. عاد البلايص جيت ايدا وتانان، بلايص عند الما، المهم بلايص اللي قليله بزاف بزاف. وجيت البحر راكم عارفين تغازوت اني ودار انزا وانتم غاديين. المهم اليوم بغيت نشارك معكم هاد البلاصة اللي صراحة زوينة بزاف. غير هو الناس اللي بغاو يمشيو غير réserver يو هنايا، خاصهم ي réserver يو على تيساع، خصوصا في الصيف راه ما تلقاوش اللي خاوية عندهم. حنا مشينا قبل من الصيف، يعني بغينا نمشيو قبل ما تعمر الدنيا، وفعلا لقينا الدنيا خاوية. هنا كيف ما كتشوفوا مشينا les chalets. الناس اللي ما عارفينش بالنسبة لي Village راه فيها واحد البلاصة les chalets بحال petit appartement بوحدك، يعني ما كاينش شي حد فوق منك، ما كاينش شي حد ملاصق معاك، كيكونوا appartements صغيورين séparés وكاين l'espace بيناتهم. Sinon كاينين des appartements اللي تبارك الله كيكونوا كتار، واحد فوق واحد، واحد فوق واحد. المهم راكم عارفين ال plan ديال les appartements. شحال هذا كنا déjà نزلنا في appartement، هاد المرة قلنا خاصنا نجربوا les chalets كي دايرين، ومن هانيت باش يبان لينا الفرق. صراحة الحاجة اللي زوينة في les chalets والحاجة اللي زوينة في les appartements، l'appartement بانت ليا شوية كبيرة على les chalets، شوية بان ليا فيها شوية د l'espace، لا من ناحية الكوزينة، لا من ناحية les chambres، لا من ناحية شحال من حاجة. Par contre الحاجة الزوينة في les chalets هي انك كتكون بوحدك، ما كاين صداع ديال الناس، الاغلبية ديال الناس اللي دايرين بك كيكونوا عائلات بوليداتهم، يعني هاد le point زوين في les chalets. Sinon راه شوية جاني صغير على les appartements. والحاجة الزوينة في ليجا Village هي انها فيها la piscine، يعني ما تحتاجوش انكم déplacer او وتمشيو حتى للبحر، تقدروا انكم تعوموا غير تما في la piscine. كاينين جوج، كاينين هادو اللي كاينين حدا les chalets، كاين الاخر اللي كاين عند les appartements، هو كيبان لي صراحة كبير على هذا ديال les chalets، وكاين الاخر ديال les toboggans، ولكن هذاك الخلاص ديالو à part، يعني ما داخلش في الخلاص ديال les appartements او les chalets. المهم هنايا مشيت انا والبنات صحاباتي، خمسة، كنا خمسة البنات. Déjà داك العام كنا مشينا لامسوان، هاد العام كنا نمشيو للمجافيه. الصراحة كل مرة وفين، الخطرة مشينا كرينا في تغازوت. راني ديما كنشارك معكم الخرجات ديالنا، راه الا مشيتو دخلتو القناة غتلقاو كاع البلايص اللي مشينا، تغازوت، امسوان، اي بلاصة مشينا ليها واي بلاصة كرينا فيها راه كنشاركها معكم. المهم كنا درنا اننا نمشيو مع 12، باش هي ديك من 12 حتى 12، راكم عارفين هاد القضية اللي كتكون في الكرا. قبل ما نمشيو مشينا هو الاول للكارفور، خدينا كاع اللوازم اللي خاصينا. ما كنبغيوش نخرجوا اننا نتغداو ولا نفطروا بزاف، على دينا الفطور ديالنا، دينا داكشي اللي خصنا في الغدا في العشاء كلشي. هانتوما هنايا كيف ما وصلنا، هنايا غزله الحادقه ديالنا ما شاء الله عليها، دارت لينا هاد الغدا الزوين خفيف ظريف خفان زربان. وبطبيعة الحال حنا الحاجة اللي كتعجبنا بزاف هي اننا كل واحد وشنو كيدير، يعني واحد كيدير الغدا غدا، واحد يدير الفطور، من بعد واحد يدير العشاء، يعني ما كيكونش الدرك على واحد. المهم صراحة هنا كنقول غزلان تبارك الله عليك، داز الغدا زوين بنين تبارك الله عليك غزاله بيوتي. المهم بالنسبة للناس اللي ما عارفينش، بالنسبة للغزلان صاحبتي راه عندها قناة في يوتيوب، دخلوا عندها غزاله بيوتي، ما شاء الله عندها محتوى اللي زوين بزاف، وما شاء الله الناس كاملين بنيت اكادير تيحماقوا عليها. المهم الاغلبية فيما كنكونوا خارجين ولا كنمشيو هنايا للسوق ولا مرجان ولا اي بلاصة كيجيو الناس وكيقولوا لها غزاله عزيزه علينا، سبحان الله راه ما تيعرفوها ما والو، ولكن ما شاء الله يعني قدات تدخل القلوب ديال الناس. المهم اللي بغى يدخل عندها القناة مرحبا بكم، ديروا غزاله بيوتي سواء بالعربية اولا بالفرنسيه غادي يطلع لكم القناة ديالها. المهم هنا كيف ما كتشوفوا هذا هو la piscine ديال لونجا فيلاج ديال les chalets. هنا في عشية درنا كاسكروط خفيف ظريف، بقينا مجمعين حتى الليل وقلنا بلاتي نمشيو للتغازوز نشوفوا الاجواء كي دايرة. صراحة فاش مشينا كان العجاج، راه غادي يبان لكم في الفيديو كان العجاج صراحة، ولكن هنايا بالليل تكالما الجو واحد شوية ولا جو صراحة زويون وما شاء الله. تغازوت وقت ما مشيت ليها كنلقاها عامره، يعني ماشي غير question ديال الصيف، ولكن وقت ما مشيتو ليها ما شاء الله راه كتلقاوها عامره. شوفوا حتى هاد القهاوي صراحة عاطين واحد ال charme زوين بالنسبة لتغازوت، واخا سمعت مؤخرا بانهم حتى هما يقدروا يهدموا ليهم هاد les cafés، ولكن ما عرفتوش بصح ولا لا. المهم قال لك حتى هما راه وصلاتهم نوبتهم. المهم درنا فوجنا ضحكنا نشطنا، وبالليل رجعنا للدار درنا les pâtes خفا زربان. حنا ديما كنقلبوا على الحاجة السهله. حنا الصراحة حنا مشينا نشطو نفوجو، ما مشيناش نبقاو جالسين واقفين في الكوزينة نهار ومطر، عليها كنقلبوا على الحاجة السهلة اللي دغيا توجد. وصباح الخير، هنايا نهار الثاني فقنا في الصباح. المهم انا كضربني الفيقه نهار الحد بكري، ما عرفتش حيتاش ولفت داك الفياق ديال بكري. المهم فقت انا وبشرى حتى هي لقيتها سبقاتني، وقلنا نوجدوا الفطور بما يفيقوا البنات. المهم كيف بحال ديما كنقلبوا على الحاجة السهلة خفا زربان. المهم درنا البيض، غنشارك معكم الفطور اللي وجدنا. وها هو الفطور ديالنا وجود. قولوا لي في les commentaires كي جاكم الفطور. المهم الصحة وراحتنا. هنايا شوفوا سبحان الله هذا عامر به هنايا، وبحال ما كيخافش مولف الناس، فيما كنلوحوا ليه هكا الخبز ولا شي حاجة كيجي حتى لعندنا. صراحة كالجو زويون. المهم هنايا فاش فطرنا جمعنا الماعن، وشوفوا هنايا شوفوا ما كانت نسينا ما ديناش ديك فاش كنغسلوا الماعن. ايوا راكم عارفين هذا هو l'avantage ديال الخرجات والرحلات، ديما كنتعلموا اننا نديبانيو ريوسنا في الحاجة الا ما كانتش عندنا. المهم انا ما كانت خدينا غير هاد الشبكة هي اللي درناها بحال الشبكة ديال الماعن وغسلنا بها، وصراحة كانت pratique، صراحة فكرة اللي زوينة واللي تقدر تنفع اي واحد فينا الا خرجنا، حيت راكم عارفين راه نتفكروا التنعيه، وضروري ما نساو شي حاجة، مرة نساو الملحة، مرة نساو البريكه، مرة المهم ضروري حاجة ضروري تنساوها. سالينا بدلنا حوايجنا وقلنا غنمشيو la piscine. شوفوا كان الجو واعر، كانت الشميشه اللي زوينة بزاف. ايوا شوية حنا قلنا خاصنا نمشيو نجربوا les toboggans ديال فينجا فيلاج. المهم يلا معايا باش تشوفوا les toboggans ديال فينجا فيلاج. هانتوما هذه هي الدخلة، انا غنشارك معكم حتى الاثمنه باش تكون عندكم فكرة. ناقص متر 20 زائد متر 20، relax وال parasol بشحال، famille كانوا 4 الناس ولا 6 الناس بشحال. هانتوما شفتوا voilà هو كاين هاد البلاصة فيها piscine صغيور، هنا كاينين هاد les toboggans هادو ديال الدراري الصغار، وهادو اللي هنا ديال الكبار. غير هو صراحة انا عجبني اتلانتيكا بارك على هذا ديال نجا فيلاج. بالنسبة ل هاد les toboggans جاوني واخا حتى ديال الكبار جاوني شوية صغار، وحتى الثمن جاني شوية غالي، يعني انكم تكريو وتعاود تمشيو تخلصوا باش تدخلوا ال parc ديالهم، جاني شوية مش الصراحة جاني شوية غالي. المهم من مورا ما سالينا قلنا غادي نمشيو ل Petit Pêcheur باش نتغداو. الناس اللي كيعرفونا باننا ديما النهار الاول كنتغداو في الدار، النهار الثاني مول الفطور ديما الغدا كيكون على برا. المهم هنايا البلاصة اللي كنحماقوا عليها واللي ما شاء الله فيها الغدا زوين، من نهار عقلت راسي كنمشي ليها ديما كنلقاها عامرة، خصوصا في ال week-end راه ما تلقاوش فين تجلسوا ما شاء الله، كيخصكم تبقاو واقفين شحال كتسناو نوبتكم، خصوصا الا كنتو بغيتو تجلسوا في la terrasse. ماكلتهم صراحة بنينه، الثمن يقدر نقول زايد نغزه المهم غالي واحد شوية، ولكن ماشي شي حاجة كثيرة. مثلا بيتزا خديناها ب 85، friture 75، بايلا واقيلا 80 ولا 85، salade على حسب نتوما شمن وحده بغيتو. المهم ما شاء الله راه عندهم يعني هنا بالنسبة la soupe كاينه la soupe العادية ب25 درهم، وكاينه هذه اللي خدينا royale ب40 درهم. هذه salade خداتها وداد، ما عقلتش شنو سميتها مازال. voilà هنا بيتزا fruits de mer صراحة زوينة، وحتى ال friture ديالهم زوينة، غير كيجيني قليل. المهم صراحة دوزنا وقيته زوينة. المهم الا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوش تخلي ليا واحد j'aime، commentaire زوين بحالكم، واي تساؤل اي ملاحظة عندكم خليوها لي في les commentaires، راني كنجاوب الناس كاملين. donc نقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.